السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين الخوت؟ عندكم شي شتا ولا الشتا هنا؟ تبارك الله. ها مريم مشى المدرسة، ها وصلنا مريم. اليوم غتخلص 50 فرنك للمترو بهذا المضرب. ها مريم كتسلم عليكم. والشتا الخوت، الشتا تبارك الله، الضبابة، واحد الخير الله والحمد لله. كتقرا هنا ولا مريم؟ كنحيي الثانوية ديال اساكل. يلا. الشتا غيتفزق لي التليفون. وسلامات اخوتي، واحد الدقة ديال الرعاد هنايا خلعت الناس كاملين مساكن. لا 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 لا، تخلعتي يا با ولا ها؟ ولا ما كتخلعش؟ ما خصكش تخلع في هذا الوقت. خوتي الناس كلشي كتغوت يا صاحبي، هاد الدقة خطيرة. اوه ها الخوت، وصلت مريم الاعدادي وحصلت هنايا في الشتاء تبارك الله. خليكم معانا. اعدادية إيساقي. كنحيي جميع الاساتذة والمديره والمسؤولين اللي هنايا في هذه الاعدادية على هذه الخدمة هذه وعلى هذه النظافة وعلى هذا الجمال تاع الطبيعة والرعاده. الخوت سلامات، واحد الدقة دقت هنا خلعت الناس، غوتو كاملين، يا ربي السلامة. تحياتي للجميع.